ما عندكش اختي الفران وبقى ما وجدتي الحلوة للعيد، اجي معايا نحضروا هاد الحلوة اللي ساهله وبلا فران ودغيا تتوجد. هنا شبرت الكوك وحمرته، كاوكاو حتى هو حمرته وطحنته، خلطناه مع الكوك. هنا جبت الشوكولاط وذوبته وغادي نخويوه على هاد الكوك وكاوكاو، وغادي نخلطوا هاد الخليط وتنخليو شوية ديال الشكلاط. تنجيبو السيليكو وهنا غادي نضيف واحد شوية ديال الشكلاط هو الاول، عاد تنشبرو داك الخليط وتنعمروه. من بعد ما تنعمرو هاد الخليط تنديروه في النيبيرة يبرد، راه دغيا تيجمد. هنا هو شوفوا ما شاء الله كي جا، تعطينا واحد اللوين. هنا عندي انا على شكل الورده، صافي تنحيدوه تنديروهم في هاد الكويغطين تنقدموهم، تيجيو رائعين لا من المذاق ولا من المنظر، تجي واحد المنظر فيهم زوين. وها الحلوة ديالنا دغيا وجدد في دقيقة، تقدموها بالصحة والراحة. نتلاقاو في فيديو جديد ونهار جديد. ما نساوش بارطاجيو فيديو مع حبابكم وصحابكم باش يوصلكم كل جديد.